السلام عليكم. عندنا اليوم دائرة حساس الحرارة ومنبه الحرارة باستخدام مقاومة حرارية. المقاومة الحرارية هي عبارة عن ثيرمستور NTC Negative Temperature Coefficient، أي أن حساس الحرارة هذا تقل قيمته عند تعريضه إلى حرارة خارجية. حنبدأ الآن تركيب الدائرة. حنبدأ تركيب الدائرة أولا على البريد بورد. في البداية حنجيب الترانزستور، والترانزستور هو يعمل هنا كأنه سويتش أو كأنه مفتاح إلكتروني. في حال انخفاض القيمة الحرارية الخاصة بالثيرمستور راح يفتح البوابة. طبعا حنركب المقاومة أولا على البيز الخاص بالترانزستور أو القاعدة. بعد ذلك حنجيب الدايود، حنوصل الدايود مع المقاومة. طبعا لازم نراعي إنه الدايود والمقاومة يكونوا على نفس الخط، وكذلك الترانزستور مع المقاومة يكونوا على نفس الخط. بعدين حنجيب مقاومة ثانية ونوصلها مع الطرف الثاني الخاص بالدايود على الطرف الناقص. طبعا لازم نراعي أيضا أنه الدايود تحتوي على طرفين، طرف زائد وطرف ناقص. الطرف الناقص هو اللي بيحتوي على الإشارة اللي بهذا اللون، باللون الرمادي. ممكن نجيب سلك صغير حنوصلهم مع المقاومة الحرارية. طبعا المقاومة الحرارية ما فيها أقطاب، لا سالب ولا موجب، فهي عبارة أصلا عن مقاومة تقل قيمتها عند تعريضها للحرارة. هنجيب مقاومة ثانية. المقاومة هذه المقاومة الثابتة مع المقاومة الحرارية تعمل لنا حاجة اسمها مقسم الجهد. أيضا حتوصل على الطرف الناقص. ممكن نجيب سلك ونوصل الطرف الثاني للمقاومة الحرارية بالطرف الزائد. لازم نراعي إن البورد تحتوي على خطين، خط زائد وخط ناقص. أخيرا حنكمل التوصيلات الخاصة بالترانزستور كما هو موضح في الرسمة. هذا الطرف حيتوصل بالناقص، وأخيرا حنوصل الطنان هنا. طبعا عندنا نوعين من الطنانات، إما يكون هذا النوع، هذا يعمل من 5 فولت، حنوصله مع الطرف الناقص. طبعا هنا في زائد وفي ناقص، حنوصله مع الطرف الناقص. بعدين أخيرا راح نجيب الطرف الثاني الخاص بالطنان ونوصله بالطرف الزائد. نراجع التوصيلات عشان نتأكد إن كل شيء صحيح.
إذا تأكدنا إنه كل التوصيلات صحيحة ممكن نوصل البطارية، الطرف الزائد في الطرف الزائد والطرف الناقص في الطرف الناقص. إذا كان السلك فيه مشكلة ممكن نكبر السلك عشان يدخل بالشكل الصحيح. وبكذا نكون انتهينا من توصيل الدائرة. أخيرا ممكن نجيب البطارية، حنوصل البطارية بحامل البطاريات. حامل البطاريات هنا البطارية هنا 9 فولت. تمام. لاختبار الدائرة حنجيب ولاعة. بعد تشغيل الولاعة راح نحاول نمرر الولاعة على الحساس. حنلاحظ إنه الصوت بدأ يعلى. طبعا احنا بنمرر الولاعة، طبعا الصوت بدأ يشتغل. طبعا احنا بنمرر الولاعة على الحساس عشان قيمته تنقص بشكل سريع. هنا أنا بحاول أبرده الآن عشان يرجع يبرد وبالتالي تشتغل، يطفي الطنان. طبعا الحرارة قيمة الحساس هنا بتنزل بشويش، فلذلك لو لمسته قليلا راح تزيد بسرعة وراح يشتغل، راح تنقص بسرعة وبالتالي راح يشتغل الطنان. هذا بالنسبة لهذا النوع من الطنانات. في عندنا طنان آخر، ميزة هذا الطنان إنه بيبدأ يشتغل من 3 فولت. نشبك الزائد مع الخط الزائد والناقص مع الخط الناقص. طبعا لسه الثيرمستور حار، بالتالي حنلاقي إنه الصوت فيه بسيط. هنجرب مرة تانية. مجرد تمرير الولاعة على الحساس راح تقلل قيمة المقاومة الحرارية للحساس، بالتالي راح يعطي إشارة للترانزستور عن طريق الدايود، وراح يفتح المسار الخاص بالطنان أو طنان التنبيه. نقدر برضو نجيب سويتش نتحكم في تشغيل وإغلاق الدائرة عن طريق سويتش. طبعا هذا الزر حنحط الرجل الأولى للبطارية اللي هي الرجل الزائد مع السويتش، مع أحد رجول السويتش، والطرف الثاني في الرجل الوسطى للحساس. بالتالي زي كذا حتكون الدائرة مغلقة، حتى لو حطينا حرارة على الحساس ما راح يشتغل. الآن لو أعدنا تشغيل الدائرة حتشتغل. بعد ما بردنا الحساس نقدر نحط حرارة مرة تانية وحنلاقي إنه الدائرة اشتغلت مرة تانية. طبعا نقدر نقفلها الآن مباشرة من هنا.